يلي بيعرف أنا وين بياخد جائزة. فيلا رفعت الأسد باللاذقية مثل ما شايفين. هي الفيلا تبع رفعت الأسد، هي تحدها من كل صوب وميل الأشجار والخضار الجميلة الرائعة. شايفين هي الفيلا؟ شايفين هيك؟ والله أنا أول مرة بدخل على هيدي الفيلا بصراحة، يعني كنا نشوفها من الخارج ونشوفها من برا. فيلا رائعة جدا حلوة. هون الاستراحة ما بعد الظهيرة، هيك يبدو، يعني هي استراحة الظهيرة. فيها مسبح، فيها حمام شتوي، مسبح شتوي، فيها كل شيء. بس طبعا فرجوني هيك لشوف. أهلا، في برادي، تكييف مركز. بهي الفيلا ما بتسمع غير صوت العصافير، صوت هالقصر الرائع الجميل. شايفين؟ يعني في وقت كان المواطن السوري ما بيعرف وين يروح. هاي الفيلا، مدخل فيلا رفعت الأسد مثل ما شايفين. يعني للأسف الشديد إنه اللي قاعد واستمتع بهيدي المناظر واللي قاعد بهيدي الفيلا، وهي اللي طبعا من مال الشعب، نعم من مال الشعب، هو نفسه هلأ طلع وصار عم يستمتع بمكان آخر، ونحن قاعدين عم.